اوف اوف. الله. يا شمال يا أرض البطولة والفداء، لما حكي التاريخ من هون ابتدى، رجالك سلاطين الحضارة والهدى، صغيرك بياكل راس ضيغم على الغداء. بتاريخنا أصحاب نحنا مش عدا، وإلا على حبك حنيني ما اهتدى. اعذرني يا غالي اليوم لو مني بدا شوية قساوة وسيف تفكير اعتدى. وينك يا بولس طل من عتم الوداع، نهار شاعر بدلة الشمس ارتدى. يا حبيبي. وينك يا بولس طل من عتم الوداع، نهار شاعر بدلة الشمس ارتدى. لولا بمجال الغير لبيت النداء، حتى بيبقى عناد صوانك ندى. وبهيك حفلي وقعها اخد صدى، استنفر جنون الموت وتخطى المدى. اتودع من الجايين حتى يسمعوك، هي اخر المرات بتقابل حدا. هي آخر المرات بتقابل حدا. مرة بتقابل حدا. وينك يا بولس طل من عتم الوداع، نهار الشاعر بدلة الشمس ارتدى. ولولا بمجال الغير لبيت الندى، حدي بيبقى عناد صوانك ندى. وبهيك حفلي وقعها اخد صدى، استنفر جنون الموت وتخطى المدى. اتودع من الجايين حتى يسمعوك، هي اخر المرات بتقابل حدا. هي آخر المرات بتقابل حدا. قابل حدا. أوف. يا شمال يا أرض الطهر والموهبة، وملعب فكر جبران من هو وصبي. منك بطوني الريس الحر الأبي، بوعيه بقي فوق الصراع المذهبي. ويوسف كرم يلي جواده ما كبي وسيفه كتب مجد الصمود اليعربي. ويا كرم سدي يا خميري طيبي، ومعهد لطلاب السقافة ومكتبي. من حيث ما بريدك علي تعتبي، قبلت التحدي المش بقيمة مطلبي. جبتي إلي شاعر برسم التجربة، مشنج الأعصاب روحه مسرسبة. وكان قبل جبتي من حيث ما بريدك علي تعتبي، قبلت التحدي المش بقيمة مطلبي. جبتي إلي شاعر برسم التجربة، مشنج الأعصاب روحه مسرسبة. اي فزع سبع كاسر بقفزة أرنبي، ويكسر بإيد الجهل ريش مدهبي. كان قبل ما الحفل الكبير ترتبي، لازم القمح من الزوان تعربي، وتطالبيني بشعر قد المستوى، بدي نبي على المنبر يقابل نبي. بدي نبي على المنبر يقابل نبي، بدي نبي على المنبر يقابل نبي. أوف أوف يا كرم سدي، ما يغشك هالبيان، من سبع ختيار صار نير بلا اسنان. يا كرم سدي ما يغشك هالبيان، من سبع ختيار صار نير بلا اسنان. وعامل نبي وين النبوة يا فلان، الآمن بفعل عجايبك شيطان كان. وعامل نبي وين النبوة يا فلان، الآمن بفعل عجايبك شيطان كان. ويا آخر الجوقة يا كاس المشملان، ما تهين مجد الخابي ببؤر الزوان. بينك وبيني بالرتب بالعنفوان، فرق عبد المملكة من الصولجان. ولو كل شاعر نوضع بذات المكان، والجوهر الغالي بميزان ونزان، اسمك واسمي بالمناصب ملتقوا، عافرض منبر ما بيجمعنا الزمان. منبر ما بيجمعنا لزمان، بر ما بيجمعنا لزمان. أوف يا عتمة الأيام، عن درب ارحلي، ويا شمس طلي ويا بلابل ترغلي، ويا قصبة الغزار مهما تطولي، خصرك بيلوي تحت ضربة منجلي. ولو صارت الغابة بغيابي أرملي، ببقى ملكها وسطوة الغابة إلي. واسمي بمملكة الزجل رابع ولي، وتاج الشعر عمراي تجبيني علي. ويا الياس لما المركز الثالث خلي، من غلة سنين المعنى الماحلي، جابوك ثالث قبل ما كرمك حلي، ويا كرسة المنبر بهالرق مخجلي. هلأ بعد بحث الشعر والغربلة بخلي النتيجة آخرة مش أولي. اوعى رابع عواميد قلعة بو ربيع بحرم حدا بالشعر يعمل بو علي. حرم حدا بالشعر يعمل بو علي. حرم حدا بالشعر يعمل بو علي. من نص فوت بالنص يلا. أو يا قصبة الغزار مهما تطولي، خصرك بيلوي تحت ضربة منجلي. ولو صارت الغابة بغيابي أرملي، ببقى ملكها وسطوة الغابة إلي. واسمي بمملكة الزجل رابع ولي، وتاج الشعر عمراي تجبيني علي. ويا الياس من غلب يا الياس لما المركز الثالث خلي من غلة سنين المعنى الماحلي. ارجعوا لتطلبوا من الياس أكتر ما معه. في ناس للأجيال خلقوا يزرعوا، في ناس كفروا بالنعيم وقلعوا. ونحنا ملوك على العروش اتربعوا حتى عواميد الهياكل يرفعوا. والياس قلبه على المجد ما بيوجعوا، عنده غريزة للخراب بتدفعوا. لو كسر العمود مين بيمنعه تيحط اصبع ايد جهله بموضعه، او تيخبر التاريخ عن فعله القبيح بيوقف على الاطلال رافع اصبعه. من شان ما يبقى الأمل عندك كسيح وتسابق الغزلان كل ما تهب ريح. الله. بعطيك موجز عن وضع شاعر صريح، بلكي بتفهم مقصدي وبتستريح. يا حبيبي. قبلي على الهيكل دخل عيسى المسيح، التجار بالكرباج رباهن مليح. وحتى محمد صاحب العقل الرجيح بالسيف مشى قيمته الضرب الصحيح. ومثلن انا بهالعصر سليت الصفيح، لما الهياكل كفرها بلش يصيح، بيني وبين العاطفة حطيت زيح، ومثل شمشون هجمت عين الجريح، علي وعأعدائي دخلت ع هيكلك، حط المليح بمطرحه وشيل القبيح. حط المليح راح وشيل القبيح. أوه. لما بعكاز الشعر دقيت النفير، جبرت النصر يوقف عقلعتنا خفير، وكل نسر منا بقلعة المنبر سفير، وسع الفضاء أصغر من جناحه الكبير. ويا مرافق الزغلول تشاعر تصير، اطمن ما رح تصبح بقصر المير مير. ويا مرافق الزغلول تشاعر تصير، اطمن ما رح تصبح بقصر المير مير. ولولا زرعنا العجرمي جنب الغدير، مش رح تسوق مار وتفوح عبير. بعدك فرخ زغلول بالرف الصغير، واعلى من القرميد ما بتقدر تطير. لنك مسيح رجع الأعمى بصير، ولنك نبي ولا صرت شمشون القدير. ما فيك تهدم هيكل مقصك معي، وشعر العراسك قد تفكيرك قصير. أوف أوف. مقص الدليلي الكان طوع بإيدها، كرمة أملها يبس عنايدها، وهالقصة المبسوط من ترديدها، هيدي خياني ما حدا بيريدها. وحدك فرخ عتيبي وتغريدها، نسور الزجل كسر لها من ايدها. هو أرميدة الحلوي بقفاها وجيدها، منها صور الموهبة عمشيدها، وبهيك حفلة الياس بين سيدها، عنك سهام الموت مش رح يدها. تابوسك أرميد فرن الموهبة وقطعة شفافك نار من أرميدها. شفافك نار من أرميدها، اطعم شفافك نار من أرميدها. وحدك فرخ بالقافية وتغريدها، نسور الزجل كسر لها من ايدها. وأرميدة الحلو بقفاها وجيدها، منها نسور الموهبة عمشيدها، وبهيك حفل الياس طالع سيدها، عنك سهام الموت مش رح يدها. تابوسك أرميد فرن الموهبة وأطعم شفافك نار من أرميدها. بشفافك نار من أرميدها، شفافك نار من أرميدها. يا كرم سدي جيت احلف لك يمين، اضرب بسيفك عالشمال وعاليمين، وحرم عشعار الطرايا مفرخين، تعرض نحاس الشعر مع جوهر تمين. بعدك فرخ زغلول بالطاقة سجين، صوتك نشاز وهدلتك هدلة حزين. لا بتكسر جوانح نسور محلقين، ولا بتصرع السبع المسيطر بالعرين. ازرعني بصدر الأرض حب من الحنين، برد الأمل موسم غنى للزارعين. اطحني احجار المطحن بتشبع طحين، عجني خبزني بصير قوت الجايعين. ولا ترد عني السهم يا تاني لعين، 30 فضة بقبضة الإجرام زين. اقتلني ومثل دور كل المجرمين اللي قتلوا الجسد بالانبياء والملهمين، الذكر بقي ثورة وتمرد على الفنا، وبالفكر عاشوا طيبين وخالدين. بالفكر عاشوا طيبين وخالدين. اتركني اتركني فرخ زغلول عالغصن الرطيب، غني وخلي ليلنا المظلم يشيب. الماتوا بهاك العصر يا شاعر أديب، بهالعصر صعبي مثلهن نقدر نجيب. وإنت مثلن جيت تا ترجع تغيب، لكن خلودك ما طلع منك قريب. من أول الموضوع بالفكر الخصيب زرعتك، ولكن ما عطيت الفكر طيب. اطحنتك تعطي منك الجايع نصيب، شفتك زواني بحقل سبلتنا غريب. اقتلتك وقلت ان كنت يسوع الحبيب، من الموت بكرة روحك بترجع تطيب. انطرتك 3 ايام تامرك يطيب، قدام عيني ظهرت والمشهد رهيب، بين عوجك ملجم بعين شمال وعينك التاني مثل مسمار الصليب. مثل مسمار الصليب، مثل مسمار الصليب. لما الخطايا اتجاوزت مألوفها والناس تاهت بالخطية صفوفها، القادر يرد الشمس بعد خسوفها، حب الدنيا يغمر بعطف ظروفها. عليها بعتني استقبلتني كهوفها، بمزود انعاج ولفلفوني بصوفها. حملت الرسالة والفدا بحروفها، بشر وعلم والمداين طوفها. وليلة عشاء السر اللي كنت ضيوفها، منكن زرع خاين بصدر سيوفها. وروح اللي غم دني بمعروفها، زرعت مسامير الغدر بكفوفها. وهيدي يا توما قلة الإيمان فيك، عمرايتين الطهر عم بتشوفها. عمرايتين الطهر عم بتشوفها، عمرايتين الطهر عم بتشوفها. أوف أوف. استحي يا موقع المنبر بضيقة، كسيح وحدك جوانح طليقة. انسحب حتى عشان يطيب زادوا مع الأسرار والشعور الرقيقة. استحي يا موقع المنبر بضيقة، كسيح وحدك جوانح طليقة. انسحب حتى عشان يطيب زادوا مع الأسرار والشعور الرقيقة. المسيح الصول الناس بجهاده، فيق ليل عقلية عتيقة، وانت الناس منك شو استفادوا، ما بتنام إلا على الموسيقى. كفى تفكيرك المؤيد جواده، يا فارس قزم بالقامي الرشيقة، نزل على المعركة والناس عتادوا بأحرج ظرف وبساحة دقيقة. أنا البحر، أنا البحر المواج كتير جادو، وعلي ما حدا بيعمل طبيقة، وإذا شي مركب تمرد عناده مصيره الموت باللج الغميقة. أنا البحر المواج كتير جادو، طيب علي ما حدا بيعمل طبيقة، وإذا شي مركب تمرد عناده مصيره الموت باللج الغميقة. في كل مين ماشي ع طريقة. وعنت ما أنبياء الشعر زادوا، عملت تومة وجبت منه الوثيقة، وتنعرف مين عم يخدم بلاده وإجا بعجايبه ينجي الخليقة. ابتدينا نحلل الكون وعباده، وبنار الجهد طفينا الحريقة. الله. ظهر اسمك بهالليل وسواده، وشوكي بين وردات الحديقة. وحتى الجهل ما يحقق مراده، وتبقى عيلة المنبر عريقة. باسمك قد ما الايام نادوا، عبس بمواهبك من دقيقة. وضميري ما بيقنع اعتقاده، حتى تبين جروحك الخمسة، واوضع اصبعي وشوف الحقيقة. آخ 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 يا أرز شمالنا العالي المكاني، إن تنفضل على وجودي وكياني. يا أرز شمالنا العالي المكاني، إن تنفضل على وجودي وكياني. انغرست بأرض للأبطال مصنع، عليها من رضا الله حصاني. وكل شي الدهر بكروزك تمقطع، ما شفتك بالمصيب نهار حاني. لأنه الرئيس سليمان مرجع لتوحيد الوطن أكبر ضماني. وكل شي الدهر بكروزك تمقطع، ما شفتك بالمصيب نهار حاني. لأنه الرئيس سليمان مرجع لتوحيد الوطن أكبر ضماني. وقلبي كتر ما بحبك تولع، حملني الشوق وبحضنك رماني. وصلختك من ضمير المجد مقطع، تزهر شعر خالد عالساني. وكنت من فلسفة جبران اجمع لي بكر قصايدي احلى المعاني. وبسبع كان فجر الشعر يطلع، وخمر من خابية اسعد صقاني. وانتي يا كرم سدي يا مقلع، وانتي يا كرم سدي يا مقلع، جواهر غالي وخزني ملاني ملاني. وعدتك رايتك بالشعر ارفع، لأنه مهرجانك مهرجاني. وكرامة عين أهلك شو بيمنع، بجنب الياس اكسر عن فواني. وبعد عز المواسم عود ارجع بسنة المحل فتش عن فواني. وأنا انت حقك بخصم كبير تطمع، وأنا مش لايمك لايم زماني. لأني من رصيدي صرت ادفع بقيمة ما عطيتك ما عطاني. أنا الخلى الضرير يعود يقشع، وكنت أطرد شياطين الغواني. واشفي الأبرص ومشي المخلع، وقمت لي عازر بعدة ثواني. وعلى شط البحيرة الشعب أجمع، تركته وقت ما الواجب دعاني. سمكتين وخمس خبزات يشبع، وبفعلي آمنوا قاصي وداني. ويلي في حمى الطهر يترعرع، رجع من بعد مغمرته بحناني عخدي قبلة التسليم يطبع، وطلع لك بعد منه خد تاني. وانت يا الياس جرمك كان افظع من اللي باعني وغيره اشتراني، ورجع من قلب باكي وعين تدمع شنق حاله بتمن هاك الخياني. وتقلك ليش ايمانك تزعزع؟ لانك كنت مؤمن عن جباني. اعتبر بدك 5 ركعات تركع، او ما رح خلي عليك الضو يطلع قبل ما دفعك حق الاماني.